تعالي هون خلصينا، فوتي. هون مطبخ؟ لك شو دخلك بالمطبخ هلا؟ بدي خيارة. لك المرة عم تطلع، خلصيني بجيب لك خيارة وتفاحة واللي بدك اياه، بس خلصيني بقى. شي الله يسترنا، معقولة نص الليل عم تطلع المرة؟ ان شاء الله تعرف تولدها الداية الخرفانة. والله طولت. مبروك. شو؟ اجاك بنت بتطير العقل. شو جاني؟ بنت، بنت كربوجة بتجنن. جاني بنت بنص الليل، ما عندي بنات تيجي بنص الليل، ما عندي بنات.